صوت ليه يا ولد؟ بيقولنا ان هو مش فلوس. يمني الخريطة متعطى من كده خلاص. بيقول ان هو معاك فلوس كده. ايوه كده اخدت صورة. بيقول ان هو البتاع خلص. نوت نوت يا ابو سعيد. نوت انت كده انت كده انت كده وانت كده يا عم سعيد. ايوه كده لعبت كده. وي كنت الحلمية طبعا بس انا زعلان منه. طيارة مش كده؟ طيارة مش كده يا بابا؟ طيارة يا بابا طيارة. هو انت مسمعني؟ هو ده يا بابا مسمعني ولا ايه؟ بص هي بس بتقع اصلا. هي كام تاسه اصلا يا ماما؟ هي كام تاسه؟ ايوه كده يا عم الزعيط. ايوه كده. انا عاوزك تبقى قوي كده ونيع كده. ايوه اه تراب اتربت. انا اتلبت وانا في دبي. ايوه كده. ايوه كده يا عمو البزايلر. ايوه نط نط. ايوه كده خش خش خش. ايوه كده بس كده بتسبح. وي انا عندي كنز كتير. نيا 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 ممكن يا بابا احسن كده. ايوه ادخل في الحمام. اي نط كده يا بابا عاوز تنام مش كده؟ شكرا كده يا بابا عاوز تنام كده؟ في واحد كمان ايش يا عمو سعيد؟ عمو الزعيز كده. قطعة ايه ده؟ قطعة على وحش واكسر. كنت يا بابا على وحش واكسر مش كده؟ وقعتس
اخدت صورة شوية. ايوه كده يا عم ولا تعيش. اكري اكري يا ابو رزعيش، اكري يا ابو رزعيش. اخد دي بتاخد تاخد يا عم رزعيش. ايوه مريحة نانا نسو مريحة. ايوه كده يا عم الرزعكوكس. ايوه كده مش كده. واه اتهنت مش كده. عم الرزعيز عم الرزعيز. خسرت يا جماعه. ايه ده الاثنين. بتبص يا بابا. اروح بقى اسجل يوركس. في وحش وحش نط يا عمو الزعيم نط نط.